كنت نخدم في اوتيل. تو قعدت راجلي عنده تو من اوت جاتو جلطة. جاتو جلطة، ما نجمش نخليه مريض. والله ما مقصر، والله ما مقصر. نعم والديهم لا يأذي، وربي يكون فرعون. قاعدة في الدار، عندك الشهرية متاع الحاكم، وعندي طفل صغير عمره 12 سنة. ظروف على قدها يعني. على الآخر، على الآخر. شنو تطلب العباد هكا باش تعاونك شوي؟ والله ما حق أنا ما تعودتش. هو التونسي للتونسي رحمة يا مدام. إن شاء الله، إن شاء الله ربي يرحمنا. ونعاونوا بعضنا الناس الكل، مش عيب راهو نستحقوا بعضنا الناس الكل. ربي يرحمنا إن شاء الله ربي ينوب علينا. إن شاء الله ربي ينوب علينا، يعيشك. إن شاء الله. هذا اللي أنا تحب تحكي معاه، احكي معاه توا. تطلب من العباد باش يعاونوا راجلك أنت، أهم حاجة. إن شاء الله، إن شاء الله. وشنو الدواء؟ يستحق دواء ولا عملية ولا شنو بالضبط؟ لا لاباس، تو ياخذ في دواء، عندنا الدواء الحق، الدواء الأعصاب، مريض بالأعصاب والسكر. تو الحمد لله نقصوا له 3 سوايع عام كما مقصوصي. تو الحمد لله، الحمد لله. كنا ونسبحنا كان ما يقومش ما يتكلمش، تو بشوية بشوية كويس. شكون وقف معاك؟ شكون عاونك؟ ولا وحدك هذايا الكل؟ والله معايا الشفا، وخياتي، خواتي، سليفي، لوزاتي، جيران يرحم والديهم، صحابي خدموا معايا زاد يرحم والديهم، نشكرهم الناس الكل يرحم والديهم، وعائلتي الكل الحق وقفوا معايا، وجيراني ويرحم والديهم، الناس الكل، الناس الكل يحبون، الناس الكل يتفكرون، الناس الكل في كل وقت. خاصة في رمضان تو. في رمضان الحق يتفكروا صحابه الكل وجيرانه الكل، باش نكذب الواحد ما يكذبش. الناس الكل يتفكروه الحق ويجوه ويعطوه، الحمد لله يا ربي. جيرانه وحبابه وصحابه الكل يجوه. هو التونسي ديما يقعد باهي؟ الحمد لله، الحمد لله اللي مازالت الرحمة، وإن شاء الله ربي يرحمنا ونرحموا الناس الكل. إن شاء الله. ما شاء الله رغم الظروف ديما تضحك أنت ياك، ما شاء الله. الحمد لله، شو نعملوا حاجة ربي. عندنا ولاد مصلي على النبي عليه. أنا عارض وربي، احنا الحمد لله اللي ربي يعطيونا ربي، الحمد لله يا ربي. والوليد شو عامل في القراية؟ السنة يقرا lycée، إن شاء الله ربي، إن شاء الله. قراي يقد روحه ولا إيه؟ والله يقدد روحه، الحمد لله. الحمد لله. إن شاء الله ديما يفرح فيك. إن شاء الله، إن شاء الله يا رب، ندعي له بالهداية وندعي له بالنجاح، وربي ينجح كل مؤمن وكل صغير. إن شاء الله. يعيشك يعيشك. عسلامة بابا. عسلامة أختي. شنو أحوالك؟ لاباس عايشك. صحة بخير؟ بخير الحمد لله. شنو عاملة معاك المدام؟ واقفة معاك ولا إيه؟ والله ما مقصر، والله ما مقصر. نعم والديهم لا يأذي، وربي يكون فرعون. تطلب من العباد تعاونك؟ عاوني كان ربي، أنا اختتني صحيحتي ما عادش تكون. الحمد لله، الحمد لله. إن شاء الله ربي يفجر. عايشك.